بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alors inchallah غادي نبداو في لي تيب دو مونتاج إلكتريك. بالنسبة لي تيب دو مونتاج إلكتريك هاد الدرس شفتوه من قبل في ابتدائي. كاين هما الأنواع التراكيب الكهربائية. Dans la rue, à la maison ou dans la classe, on remarque parfois que certaines lampes sont allumées et que l'autre sont éteintes. Par exemple, comme celui-là, on a une lampe est éteinte et une lampe qui est allumée. Alors pourquoi la lampe ça est éteinte mais les autres lampes est allumées؟ alors علاش هادي تطفات علاش هادو بقاو مشعولين علاش ما بغاوش يتطفاو؟ هاد الشي اللي غادي نشوفو في هاد الدرس وشنو هما لي تيب اللي غادي نستعملو. اذا بصح هاد الشي alors comment sont associés ces lampes؟ كيفاش كيتركبوا هاد لا لامب باش ان هادي كتبقى واخا تحركت ولا كتبقى خدامه؟ Alors les types de montage électrique, la première type c'est montage en série. Alors غادي نديرو une expérience, on réalise l'expérience suivante. Alors ناخدو واحد l'expérience عندي هنا une pile et un lampe, la lampe L1. ناخدو مثلا غير un lampe غادي نركبو لها les fils de connexion, les fils de électricité. Alors عندنا هاد la lampe et allumé. Alors l'éclairage ديالها كتكون normal. ناخدو دابا un autre lampe en série. ناخدو هاد لا لامب مي en série. donc en série خص تكون كاملين يجيو في خط واحد. اذا غادي يجي ملي كنقولو لا لامب en série كيكون عندنا مثلا جاي من هنا هكا زائد كيجي ان بوكل كيجي لغي ان بوكل في هادو كيجيو يعني بوكل وحده يعني ان سيركوي اون سيري كيجي واحد مور واحد. alors كي دايرين ليكليراج دو سيت لامب؟ alors ليكليراج ديال هاد لا لامب كتكون مقارنة مع هاديك الاولى كيفاش دايرين؟ الاضاءة ديالهم كتكون ضعيفة. الا خديت مثلا هادي غير بوحدها كتكون ليكليراج ديالها الي تري فور. مي ولا درت دو اون سيري دونك ليكليراج ديالهم كيكونوا الاضاءة ديالهم كتكون ضعيفة يعني بشحال ما نزد ديال لا لامب الا وكيبقى الاضاءة كتبقى تنقص لي. اذا هذا هو علاش ما كنديروش التركيب منزلي كنديرو على التوازي ديك شفتوه من قبل. كنديرو اون ديريفي ما كنديروش اون سيري باسكو لا لامب اي l'éclairage de la lampe il est très faible. دابا نفترضوا ان هاد لا لامب L1 تحرقت ولا نحيدوها. حنا نحيدوها شنو كيوقع لا لامب L2؟ alors la lampe L2 est éteinte. donc بالنسبة ولا حيدت لا لامب L1 L2 كتطفى. لأن هذا غادي نشوفوه هنا. نرجعو هنايا قلنا دون لا بروميير alors خدينا في الأول أن كناخدو غير مصباح واحد. نرجعو المصباح بلاصتو ملي كناخدو غير ان لامب alors كتكون هنايا ليكليراج كتكون مزيانه نورمال. مي قلنا ملي كناخدو زوج شنو كيوقع؟ كتبقى تنقص لي الاضاءه. الاضاءه هنا الاضاءه هنايا غادي تبقى تخرج لي هنايا ناقصه. اذا غادي ناخدو في المرحله الاخيره أن قلنا هنا غادي نحيدو واحد المصباح. شنو يوقع المصباح الآخر؟ غادي تطفى. إذا حيدت المصباح الآخر غادي يتطفى. alors ناخدو
واحد لوبسيرفاسيون من هنا. شنو تلاقينا في الملاحظات اللي تلاقينا دون لا بروميير مونتاج l'éclairage de la lampe L1 est normal. خدينا في الاول قلنا ان l'éclairage ديال لا لامب كتكون il est normal. هنايا قلنا هذه هي لا بروميير مونتاج. dans la première montage l'éclairage de la lampe L1 est normal. شنو خدينا في المرحلة الثانية؟ ناخدوهم بزوج. alors la deuxième شنو يكون عندي أن lorsqu'on ajoute une lampe L2 en série avec la lampe L1 l'éclairage des deux lampes il devient faible. alors من خدينا بزوج هنايا كتبقى تخرج لي هنايا بالنسبة للإضاءة ضعيفة. alors l'éclairage est faible. alors la dernière شنو درنا غادي نحيدو lorsque la lampe L1 est divisée au gris la lampe L2 éteinte et inversement. alors ولا L1 تحرقت او لا حيدناها شو كيوقع؟ alors L1 مثلا ولا حيدناها هيا L2 كتطفى alors c'est éteinte. او لا العكس ولا ناخدو مثلا نقلعو L2 ولا حيدت L2 كذلك L1 حتى هي غادي تمشي ما غاديش تبقى لي خدامة. alors dans un circuit électrique en série les dipôles sont reliés les unes à la suite des autres et forment une seule boucle. قلنا أن ملي كيكون عندي اون سيري شو كيعطي خصهم كيكونوا هادو غير كيكونوا لي غير ان بوكل مع الجينيراتور غير ان بوكل. يعني ولا بديت من لهنا غادي نضرب دائرة بحال هكا غادي نرجع حتى لنقطة البداية. يعني غادي نفوت على المصابيح كاملين الأجهزة كاملين حتى كنرجع للجينيراتور. يعني وإلا ضربت الدائرة كاملة على الأجهزة هنا المصباح الأول المصباح الثاني ورجعت حتى للجينيراتور alors هذه كتكون اون سيري. هنا كنقول هذه كتكون عندي اون سيري. alors lorsqu'un dipôle décrit ou divise les autres dipôles ne fonctionnent plus. لو إلا كانت هنا بالنسبة ولا وقع لي شي حاجة يعني قلنا قبيلات أنه ولا تحرقات لي شي وحدة ولا الآخرين كيبقاو كيتطفاو. alors l'éclairage d'une lampe dépendant du nombre de dipôles dans le circuit en série. بالنسبة للإضاءة كتعلق بعدد ديال الأجهزة كيكونوا في الدارة ولا عدد المصابيح. أنا خدينا ولا خديت غير مصباح واحد تكون الإضاءة قوية خديت جوج مصابيح كتضعف الإضاءة ولا خديت زدت معه مصباح آخر غادي تزاد تضعف الإضاءة ما حتى كتزيد المصابيح إلا وهي كتضعف الإضاءة. بالنسبة للوردر دو montage du dipôle influence par l'heure de fonction. هنايا ماشي بالضرورة أنا ناخد L1 هنا ممكن ناخد هنايا ناخد هنا L2 L1 نقلبهم مكيهمش الترتيب. لو ناخد هنا L2 L1 ناخدها ملهي بحال ما بالنسبة للترتيب مكيهمش شكون اللي كيجي الأول شكون اللي كيجي الثاني ولا يعني درتو هكا غادي يخدم كيما درت هنا L1 وهنايا L2 كيما درت هنا L2 L1. نمشيو دابا المونتاج اون ديريفاسيون ولا كيتسمى مونتاج اون باراليل. مونتاج اون ديريفاسيون نديرو ان اكسبيريونس. كاش كتكون مونتاج اون ديريفاسيون يعني على التوازي. غادي ناخدو مصباح عندي هنايا مولد يعني ان جينيراتور غادي ناخدو غير ان لامب ناخدو L1 مثلا
غادي نديرو لها الإضاءة ديالها. كي داير الإضاءة ديالها نورمال. الوغ ليكليغاج اي نورمال. ناخدو L2 مي اون ديريفاسيون ولا اون باراليل. غادي يجي معاها اون باراليل. الوغ اون باراليل غادي تجي معاها بحال هكا. ندير هنا L2. الوغ كي داير دابا ليكليغاج ديالها اش نقصت L1. الوغ L1 ما نقصتش، بقات الإضاءة ديالها عادية، و L2 حتى هي ولات الإضاءة ديالها عادية. الوغ ليكليغاج إلي تري فور بالنسبة لا لامب دو لامب، ما نقصتش الإضاءة ديالها. الوغ هنايا بالنسبة ملي كنديرو مونتاج اون ديريفاسيون ليكليغاج كتبقى نورمال، ما كتنقصش الاضاءه. واخا غادي ندير هنايا نزيد مصباح اخر هنا ولا نزيد شي واحد اخر عاود كتبقى لي نورمال. نفترضوا دابا ان L1 ولا L2 تحرق. حنا نحيدو كاع، نحيدو L1. اش غادي يوقع ل L2؟ الوغ L2 ما كيتغيرش، كيبقى هو نفسه. يعني بالنسبة ل L2 كتبقى خدامة. أولا نديرو العكس، نخليو L1 نحيدو L2. شنو كيوقع L1؟ L1 إلي ألومي. دونك ملي كيكون عندي لا ديريفا كتكون عندي مونتاج اون ديريفاسيون، بالنسبة L1 و L2 ما كيتعلقوش بيناتهم. يعني حيدت وحدة الأخرى كتبقى خدامة. ولا غادي نحيد كاع خيط، يعني خيط مثلا تقطع كيبقى لي الاخرين كيبقاو خدامين. لو الا خديت دابا مثلا ناخدو بحال هكا. لو فوقاش كيكون عندي اون ديريفاسيون، شحال ديال لي بوك اللي كيكونوا عندي هنا. دونك لي بوك اللي كيكونوا عندي هنا كيكون هيا وحده كتجي هكا. الاولى اللي كنبدي بالجينيراتور وكنمشي نتبع الخيوط. لو هيا ان بوكل، ولا دوزيام بوكل هي نديروها هنا، نديروها نوتر كولور. لا دوزيام بوكل هي هادي، يعني كتفوت هادي هكا. وحده كتفوت على L1. الوغ هيا لا بروميير بوكل هادي، واللي كتفوت على L2 لا دوزيام بوكل. يعني هادي كتعطي لي هكا ان بوكل لا دوزيام بوكل. لو ما كيكون عندي اون ديريفاسيون كتكون خص يكون عندي من دو بوكل او بلوس. كيكون عندي التركيب على التوازي خص كيكون عندي بجوج دو بوكل او بلوس. لو هادو هما اللي درناهم دابا. قلنا ولا خديت مصباح واحد هي الاضاءة ديالو اللي هو هذا. لو ناخدو دو لو ناخدو الثاني قلنا هنا ولا خديت L1 مع L2 غادي قلنا غادي نديروها اون باراليل ولا اون ديريفاسيون. دونك لا لامب L1 و L2 كتبقى لي نفس الإضاءة مع L1. إذا هنايا بالنسبة للإضاءة اللي كتكون هنا L1 L2 كتبقى هي بحال ما كتغيرش. نمشيو دابا عند الثانية، غادي نحيدو مصباح L1. الوغ L2 كيبقى خدام، اولا نحيدو L1 L2 كيبقى لي خدام. دونك هاد بالنسبة هنا ملي كيكون عندي اون ديريفاسيون كيكون هنا فواحد النقط، يعني في هاد النقطة A وهاد النقطة B هنا، هادي كتسمى ان نود. يعني هادو اللي كيكونوا هنا، هاد النقطة A وهاد النقطة B كيتسمى ان نود. لو فين كاينين هنايا في الشكل فوقاش كيكونوا هاد لي نود؟ هاد لي نود كيكون عندي على الاقل 3 ديال اسلاك. هاد السلك الاول، هاد السلك الثاني، هاد السلك الثالث. الوغ كيكون عندي 3 في دو الكتريسيتي. خص يكون عندي 3 كيتلاقاو في ان بوين. هنا كنسميو هادي ان نود. كذلك حتى هادي عندها 1
زوج 3. إذا هذه نسميها ان نود. هنا واش نقول هنايا ايت نود؟ نو، حيت هنا كاين ان وهنا كاين دو. إذا هذه ماشي نود، هذه لا، هذه وي، هذه وي، هذه نون لأن فيها ان دو، هذه نون ان دو، هذه نون ان دو. إذا كاين هذه أ وكاين بي. رجع للتجربة، فين كاينين هادوك لي نوت هنايا؟ لو كاين هو واحد، كاين هو الخط الثاني، السلك الثاني، وكاين الثالثة كيدير المصباح. إذا هذه غادي تكون ايتون نود. إذا هذه ها الأولى، ها النود الأولى. هادي واش نقولو سيت اون نود. الوغ عندي هنايا ها واحد يعني لي في ديليكتريسيتي، الثاني جاي من لهنا، مكاينش الثالث. هذا واحد راه فايت في المصباح، ها واحد، كاين هذا ها زوج. إذا هادي لا. هنا كاين ها هو الأول، ها هو الثاني، الثالث هو فات في المصباح. إذا هادي سيت اون نود. دونك هنا كاين دو نود هما هادو. كاين أ هي الأولى و بي هي اللي تكون هي الثانية. نمسح هاد الشي. إذا غادي ندوزو لوبسيرفاسيون. Alors قلنا lorsqu'on ajoute la lampe L2 en dérivation avec la lampe L1, éclairage des alors l'éclairage des deux lampes est normal. Donc خدينا L1 L2 خدم لي عادي. الثانية alors chaque lampe forme boucle indépendant avec générateur. alors قلنا أن كل لامب كتعطي لي ان بوكل مع الجينيراتور. هي الان تعطي لي بوكل بحال هكا، يعني ما كتفوتش على L2، كتفوت غير على L1. غادي نمشي عند الثانية غادي دوز لي بحال هكا. إذا ها هي عندي هنايا لا بوكل نيميرو 1 وهنا بوكل نيميرو 2. الوغ كتكون لي على الأقل خص يكون عندي دو بوكل. الوغ نرجعو بالنسبة للشكل الأول نشوفو فين كاين عندي هنايا لي بوكل. لا فين كاين هنا عندي لي بوكل. عندي هنا ها الأول ها جاي بحال هكا، غادي نتبع غير الأسلاك حتى نرجع للجينيراتور. ها الأولى ها لا بخومييغ بوكل. نمشيو عند الثانية نديروها بنوتخ كولور. الثانية نبدي بجينيراتور، غادي نفوت هنا نزيد ها هي جاي هكا، جا بحال هكا. الوغ ها هو لا دوزيام بوكل. الوغ فين كتفرق لا بوكل 1 لا بوكل 2 تما اللي كيكونوا في لي نود. يعني هادي أ و بي هنا كيفرقوا لنا لي بوكل، ملي كيفرقوا لنا لي بوكل هادو كنسميوهم لي نود. اوكي. alors ندوزو قلنا l'observation. chaque lampe forme une boucle indépendante avec le générateur. Si on divise la lampe L1, la lampe L2 reste allumée. قلنا ولا حيدت L1 L2 كتبقى شاعلة، والعكس ولا حيدت L2 la lampe L1 كتبقى شاعلة parce que on a le montage en dérivation. alors قلنا هنا les points A et B et appellent le node. donc هذه نقولو ليها donc هذه c'est une node. هاد لو نود فين كاينين عندنا؟ قلنا هاد لي نود هما اللي كاينين هنايا اللي كيتلاقاو في A و B. ما هادو عندي هنايا A، هي هادي سي ان نود وهادي كتسمى ان نود. alors ناخدو une conclusion. قلنا un circuit électrique en dérivation comporte deux boucles au plus. alors على الأقل كيكون دو بوكل. بحال مثلا هنا عندي
عندي في هادي غير دو بوكل. ممكن نزيد مثلا ولا زدت واحد المصباح اخر هنا، نزيد مثلا مصباح اخر هنا، ولا زدت un autre lampe L3. Alors شحال تولي عندي هنا دو بوكل. لا بروميير بوكل تفوت على المصباح الاول، لا دوزيام بوكل انا غادي يجيلي لا تخوازيام بوكل هو غادي يجيلي بحال هكا. صافي اذا عندي هنايا شحال عندي هنايا ديال دي نود. غادي تكون عندي هنايا ان نود، هنايا ان نود، وهنا غادي تكون عندي ان نود لان هنايا فيها 3 فيل. هنا ان نود، هنايا ملي ولا زدت هاد ال 3 غادي تكون عندي هنايا 1 2 3 4 نود. Alors si un dipôle tombe en panne, les autres continuent à fonctionner. Les dipôles fonctionnent indépendamment. لو إلا بقى لي هذا مثلا اون بان ولا تحرق ولا لو وقعت شي حاجه ولا بغيت نحيدو، الاخر كيبقى خدام ما كيتاثرش عليه هذا. Alors l'éclairage des lampes ne varie pas avec le nombre de dipôles branches en dérivation. alors قلنا بالنسبه لهذا ولا كانت عندي هنا غير مصباح واحد كتبقى ليكليغاج ديالو يعني الاضاءه عاديه، نزيد مصباح اخر كتبقى لي عاديه، نزيد مصباح L3 كيبقى عادي، نزيد شحال ما كتبقى لي الاضاءه عاديه. لو في الدار واخا كتحيد مصباح ولا كتزيد مصابيح الاضاءه كتبقى لك عاديه ما كتغيرش. alors هنايا un node est le point intersection de 3 fils conducteurs au plus reliés chacun à un dipôle. alors هاد لي نود هما اللي كيكونوا عندي على الاقل يكونوا فيهم 3 ديال الاسلاك. يكون السلك هنا 1 2 3، ممكن يجي لي واحد السلك اخر من لهنا، مثلا نتلاقى واحد السلك اخر من لهنا او لا سلك اخر من لهنا. دونك هنا كيكون عندي ممكن يكون حتى من على الاقل 3. alors 3 او بلس. مثلا نرجعو الشكل باش يبان لنا. alors هنا شحال عندي؟ ولا هنايا عندي 1 2 3. ممكن يجي لي واحد المصباح اخر بحال هكا، يجي لي مثلا شي حاجه هنايا شي مصباح ولا شي ان موتور ولا شي حاجه كتجي لي هنا. alors شحال عندي هنا؟ عندي هنا 1 غادي يجي لي هنا الاول 1 غادي يجي هنا هيا 1 هنايا غادي يجي لي 2 3 غادي يجي لي 4. هذا تمسح هنا نرجعوه. alors كاين 1 2 3 4. اذا هذه سي اون نود فيها على الاقل 3 الفوق. ممكن يجي واحد اخر عاوتاني من لهنا يمشي لشي بلاصه اخرى، ولا يجي شي واحد من لهنا يمشي لشي بلاصه اخرى. على الاقل خص يكون عندي 3 فيه باش يكون عندي ان نود. alors remarque, dans une installation domestique, les appareils électriques sont généralement montés en dérivation. alors ديما كيكون في الدار كنستعملو المونتاج en dérivation. les lampes de voiture sont montées en dérivation. alors في السيارة كنستعملو تركيب على التوازي. alors le montage en dérivation باش واخا تحرقات لي شي مصباح ما تمشيليش الضوء على السيارة كاملة. alors ناخدو un exercice. on réalise le montage ci-dessus. alors لينا هنا un générateur ولا une pile.
هنايا la lampe L1, la lampe L2, la lampe L3. Comment sont branchent les lampes L1 et L2? Alors L1 L2 كيفاش مركبين. Comment est branche la lampe L3? Alors L3 كيفاش مركبة par rapport aux deux autres lampes. L3 كيفاش مركبة مع L1 و L2. Alors L1 L2 avec L3. Que se passe-t-il? On divise la lampe L1. شنو غادي يوقع إلا حيدت la lampe L1؟ بطبيعة الحال يعني واش غادي يوقع بالنسبة ل L2 و L3. Que se passe-t-il la lampe L3 grille؟ افترض أن L3 تحركت، شنو غادي يوقع ل L1 و L2؟ لو حاولوا توقفونا الفيديو خدموا التمرين ونجاوبوا عليه. ندوزو للتصحيح ديالو. قلنا بالنسبة لا لامب لا بروميير exercice comment sont branche la lampe L1 et L2. Alors L1 et L2 sont branches en série. Les lampes L1 et L2 sont branches en série car elles forment une seule boucle avec les générateurs. Alors هنايا غادي نهضروا على L1 و L2. L3 حيدوه، L3 حنا ما كيهمناش دابا. L1 و L2 شنو كيكونوا لنا؟ كيكونوا لنا ان بوكل مع جينيراتور، لان هاد البوكل كتفوت على L1 و كتفوت على L2. اذا ولا كتفوت عليهم بزوج، هادو بزوج بيهم غادي يكونوا اون سيري. نمشيو عند الثانيه. لا دوزيام كيسيون comment et branche la lampe L3 par rapport aux deux autres lampes. Alors عندي هنايا L3 هي L3 عندي هنا L1 و L2 كيفاش مركبين. alors L1 و L2 غادي نمشي عند الجينيراتور، ها هو كون لي ان بوكل. واش فات على L3؟ لا، فات على L1 و L2. نمشيو عند نديرو لا بوكل اللي كتفوت على L3، ها هي لا بوكل كتفوت على L3. هاد لا بوكل ديال L3 هذه الاولى. لا بوكل كتفوت على L3 واش كتفوت على L1 و L2؟ نو. اذا تكونوا لي دو بوكل. ما كيكونوا لي دو بوكل alors L3 il est en dérivation avec L1 et L2. Alors la lampe L3 est branche en dérivation par rapport aux deux autres lampes car elles forment une boucle indépendante avec le générateur. La question numéro 3. Que se passe-t-il si on divise la lampe L3 حيدوا la lampe par L1. alors L1 حيدوها شنو غادي يوقع؟ L2 بما أن L1 L2 en série alors L2 éteint. بما أن L3 en parallèle en dérivation avec L1 alors L3 est allumé. Si on divise la lampe L1 la lampe L2 éteint. alors غادي تطفى L2 لأنها car elle est en série avec L1 mais L3 reste allumé car elle est en dérivation. J'ai la dernière question. Que se passe-t-il la lampe L3 gris? alors la lampe L3 il est gris. شنو غادي يوقع L1 L2؟ alors L1 L2 قلنا en branche en dérivation avec L3. alors إلا وقع لي ملي كيكون عندي en dérivation يعني كيكون عندي التوازي، ولا وقع لي شي مشكل في المصباح، المصابيح اللي كيكونوا على التوازي ما كيوقع لهم والو. alors la lampe L3 éteinte بطبيعة الحال éteinte لأن L3 غادي تحرك إذا غادي تنفى. et comme elle est en dérivation avec les lampes L1 et L2 ces dernières restent allumées. alors هادو غادي يبقاو خدامين، ولا هادي تحركت هادو غادي يبقاو خدامين. alors bon courage.